أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندكم فيديو آخر أو حلقة جديدة من الرياضيات الخاصة بالخيار الدولي. دونك ملي كنهضروا على الخيار الدولي كنهضروا على المستوى ديال الأولى إعدادي، الثانية، الثالثة، بالإضافة للجد مشترك، وكذلك السنة الأولى بكالوريا والسنة الثانية بكالوريا. دونك الدرس اليوم خاص بالنسبة للتلاميذ ديال الأولى إعدادي. دونك السؤال اللي مطروح عند الاغلبيه ديال التلاميذ ديال الاولى اعدادي واللي كيخلعهم بزاف هو واش الدروس اللي غادي تكون في الخيار الدولي هي اللي غادي تكون اللي كانت عندنا من قبل؟ هي اللي كانت من قبل، ما كاين حتى فرق. الفرق اللي كاين هو انه غادي تزادوا مصطلحات باش بالفرنسيه. كنت من قبل كنقرا بالعربيه، دابا غنقرا بالفرنسيه، ولكن واش غنفهم الاستاذ ولا ما غنفهموش؟ اليوم كنقول لك غادي تفهمني مزيان، ما كاين حتى مشكل، غادي تفهم كاع جميع المصطلحات وغادي تعلمهم وبار لا سويت ان شاء الله بشويه بشويه مع التمرن غتكون على يقين ما غيكونش عندك حتى مشكل بالنسبه للرياضيات باللغه الفرنسيه. دونك نبداو باول درس اللي هو لي زوبيراسيون سيغ لي نومبر ديسيمو بوزيتيف. بيان سور كتسمع هذا العنوان بالفرنسيه كتخلع كتشدك القشعريره، كتولي كتقول كيفاش غادي ندير. ساهل، حنا غادي نشرحوه. اولا العنوان اللي هو لي زوبيراسيون sur quoi? Sur les nombres décimaux, sur les nombres décimaux positifs. دونك حنا ملي كنهضروا على لي زوبيراسيون سيغ لو نومبر ديسيمو بوزيتيف كنهضروا على جوج ديال الحوايج اللي هما اوبيراسيون اي نومبر ديسيمو بوزيتيف. دونك نبداو بالنومبر اللي هو العدد بالعربيه، العدد ديسيمو اللي هو عشري، بوزيتيف اللي هو موجب. دونك الاعداد العشريه الموجبه. كنجيو لكلمه اوبيراسيون. دونك اوبيراسيون راه مرتبطه بينا شحال هذا السنين هذه، يعني ملي كنا في الثالث وحنا كنديرو في لي زوبيراسيون اللي هما العمليات. دونك شحال عندنا من العمليه؟ عندنا 4 ديال العمليات. العمليات الاربع اللي هما الجمع، كلكم عارفين الجمع، والطرح والضرب وكذلك القسمه. دونك الا سولتكم واش تغيرت شي حاجه بالنسبه للخيار الدولي، راه ما تغيرت حتى حاجه. علاش؟ الجمع قريتوه من الثالث او من الثاني، والطرح قريتوه حتى هو كذلك، والضرب قريتوه، والقسمه قريتوها. اشنو اللي تزادوا المصطلحات اللي نتوما ربما كيبان لكم صعاب، انا غادي نقولهم لكم ساهلين الى اقصى درجه. كاين الجمع اللي هو لاديسيون. دونك كلمه لاديسيون، اديسيون اللي هي الجمع. دونك الجمع اديسيون. طرح سوستراكسيون، لا سوستراكسيون. دونك هاد المصطلحات الجداد، ولكن مع التمارين غادي تعقلوا عليهم ان شاء الله. الضرب اللي هو لا ملتيبليكاسيون، والقسمه اللي هي لا ديفيزيون. دونك لاحظوا معايا ما تزاد حتى حاجه. لا ديفيزيون، لا ملتيبليكاسيون، لا سوستراكسيون اي لاديسيون. 4 ديال العمليات. دونك هنا الا بغينا نقوموا بواحد العمليه ولا نجريو واحد العمليه حسابيه بدون اقواس، واش غادي تغير شي حاجه في الخيار الدولي؟ ما غتغير حتى حاجه. نفسها القاعده اللي كنا قرينا من قبل هي غادي نقراوها اليوم بالفرنسيه. القاعده شنو كتقول لنا؟ بور افيكتوي، غادي نحاولوا نكتبوها. علاش؟ باش المصطلحات يبقاو لكم في دماغكم. بور افيكتوي يعني باش نقوموا او باش نجريو واحد العمليه. بور افيكتوي اون suite d'opérations, pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse، يعني باش نقوموا بواحد العمليات حسابيه بدون sans parenthèse، بدون اقواس. اشنو خاصنا نديرو؟ اذا باش نجري واحد العمليه حسابيه بدون اقواس شنو كنديرو؟ كنبداو باش بالضرب ولا بالقسمه، كيف شفنا من قبل في السادس اولا في الخامس. كنبداو بالضرب ولا بالقسمه عاد باش ندوزو للجمع ولا ندوزو للطرح. دونك اون كومونس، هذه اول عمليه. اون كومونس بار كوا؟ اون كومونس بار لي ملتيبليكاسيون
et les divisions. إذا هذه أول حاجة كنديرو on commence par les multiplications et les divisions. On commence هي كنبداو par les multiplications اللي هي عملية الضرب et les divisions. كنبداو بالضرب و بالقسمة. المرحلة الثانية شنو هي؟ وهي on termine par quoi? On termine par les additions. Et on va du moins. وكذلك et les soustractions. اسمحوا لي كتبت هنا لتحت ربما ما باينش لكم ولكن on termine par les additions et les soustractions. ونكملوا باش بحساب المجاميع وكذلك الطرح. داكوغ؟ ولكن في الترتيب اللي كاين يعني نسولهم ولا dans l'ordre où ils sont écrits. يعني في نفس الترتيب où ils sont écrits. Bien sûr de gauche à droite. À droite. يعني من اليسار إلى اليمين. On commence par les multiplications et les divisions كنبداو بالضرب ولا بالقسمة. Et on termine par les additions et les soustractions كنكملوا بالمجموع بحساب المجموع ولا الطرح. وفي الترتيب اللي عاطينا من اليسار إلى اليمين. لحد الآن كنظن راه مفهوم هادشي. داكوغ؟ دونك ندوزو لواحد الأمثلة تطبيقية باش نشرحو هاد القاعدة. ما تنساوش الجمع هو لاديسيون، الطرح هو لا سوستراكسيون، الضرب هو لا ملتيبليكاسيون، القسمة لا ديفيزيون. دونك غنديرو إكزومبل. ليكزومبل غيكون ساهل ان شاء الله، هو اللي غادي تفهموا به هاد القاعده. دونك اكزومبل باغ اكزومبل 17 moins 5 plus 3. دونك 17 moins 5 plus 3 بالعربيه هي 17 ناقص 5 زائد 3. دونك عمليه ناقص كنقولوا موان زائد كنقولوا بلس تساوي كنقولوا ايغال. ناقص موان زائد بلس تساوي ايغال. دونك 17 موان 5 كنحسبوا بعدا 17 موان 5 اللي هي 12 بلس 3 ايغال 12 بلس 3 est égal à 15. D'accord? Deuxième exemple. B. 28 plus 2 moins, par exemple, 5. Donc, 28 plus 2 moins 5. 28 زائد 2 ناقص 5. اشنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا هذا المجموع بعدا. 28 زائد 2 تساوي 30 ناقص 5. دونك 30 ناقص 5 كم تساوي؟ حسن جدا 25. إذا 3 ناقص 5 30 موان 5 تيغال 25. داكوغ؟ دونك ثلاثة ديال المصطلحات اللي تزادونا اللي هما موان اللي هو ناقص بلس اللي هو زائد إيكال اللي هي تساوي. دونك هنا العمليات إلا رديتو البال ما كاينش أقواس ولكن كاين عندنا عملية طرح وكاين عندنا عملية الجمع. ندوزو للحالة اللي غيكون فيها لا ملتيبليكاسيون إي لا ديفيزيون. دونك إكزومبل سي. Par exemple, 8 fois 3 moins 2. 8 fois 3 moins 2. Donc, هنا زادنا واحد المصطلح اللي هو فوا ولا ملتيبليي بار. إما كنقولو ملتيبليي بار مضروبة في ولا فوا يعني في. 8 في 3 كتساوي 24. دونك غادي نحسبو هاد لا ملتيبليكاسيون. قلنا اون كومونس باغ لا ملتيبليكاسيون. 8 fois 3 égale 24. Moins 2 égale 24. Moins 2 est égal à 22. D'accord? 8 fois. Donc, mustalah fois, ou bien multiplié par.
والمصطلح ناقص اللي هو موان. دونك قرينا موان، قرينا ملتيبليي بار ولا فوا، وقرينا بلوس. دونك نشوفو ان اوتر اكزومبل اللي هو 8 divisé par 2 moins 3 égale. Donc 8 divisé par 2. Donc هنا divisé par هي مقسومة على 8 divisé par 2 égale 4. Donc on commence par la division égale 4 moins 3. 4 moins 3 égale 1. Donc ici, on a vu la soustraction, l'addition, la multiplication, la division. C'est les 4 opérations. العمليات الأربعة. إذا عملية ناقص اللي هي la soustraction، عملية زائد اللي هي l'addition، عملية الضرب اللي هي la multiplication، عملية القسمة اللي هي la division. دونك قلنا كتذكير دائما في العمليات الحسابية اللي ما فيهاش الأقواس كنبداو باش كنبداو بلا ملتيبليكاسيون ولا لا ديفيزيون عاد باش ندوزو للجمع ولا الطرح. داكوغ، كنظن القاعده مفهومه. نديرو تذكير بالنسبه للمصطلحات اللي تعلمنا اليوم. تعلمنا مصطلح ناقص اللي هو موان، مصطلح زائد اللي هو بليس، مصطلح في اللي هو فوا ولا ملتيبليي بار، مصطلح القسمه مقسوم على وديفيزي بار، وتعلمنا كذلك المجموع اللي هو لاديسيون، طرح لا سوستراكسيون، ضرب لا ملتيبليكاسيون، القسمه اللي هي لا ديفيزيون. وقرينا كذلك في العنوان لي زوبيراسيون اللي هما العمليات، اوبيراسيون عمليه، لي زوبيراسيون افيك اس بلوريال العمليات، لي نومبر ديسيمو بوزيتيف اللي هي الاعداد العشريه المجرده. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون فاتكم شويه، نتمنى يكون بين لكم الفرق ما بين الخيار العادي والخيار الدولي، راه ما كاين حتى فرق بيناتهم الا المصطلحات اللي تزادت من طبيعه الحال باللغه الفرنسيه. اتمنى لكم التوفيق والى اللقاء في فيديو وحلقه جديده ان شاء الله. مع السلامه.